السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم العمى. نتمنى ان شاء الله الجميع يكون بألف خير وربي يحيد عنا هذا الوباء. اليوم ان شاء الله احبتي في الله غنوريكم طريقة تحضير هذه الوصفة الرائعة والفعالة والمجربة لعلاج السعال او البرد في 3 أيام. هي وصفة آمنة بالنسبة كذلك للحوامل والأطفال. وقبل ما نبداو احبتي في الله، ما تنسوش الاشتراك بالقناه، تفعيل الجرس ولايك لتتوصلوا بكل جديد فضلا وليس امرا. ونبداو المقادير لهذه الوصفه باذن الله ان شاء الله. لهذه الوصفه كيف كتشوفوا كنحتاجوا اللفته، ها هي اللفت الابيض. كنحتاجوا العسل، الا عندنا عسل حر كنفضل نستعملوا العسل الحر احسن. الا عندنا العسل الحر كنفضل نستعملوا العسل الحر احسن. ما عندنا شيء نعوضوه بسكر يعني سنيده الخشن. نعاودوا اللفته هي كيف شفتوا كنغسلوها هانتوما كيف شفتوا، وكنحيدوا لها الداخل ديالها. قلنا كان عندنا يا اما العسل، اللي عنده العسل الحر يستعمل العسل الحر احسن، اللي ما عنده شيء يستعمل السكر الخشن هو سنيده. ندوزو الطريقه هي كيف قلت لكم. هي اللفته كناخذوا قليل من العسل، كنحاولوا نعمروا القلب ديال اللفته بالعسل. ملي كنعمرها يعني كنحتاجوا لشي 3 أو 4 ساعات باش يتخلط العسل مع نتوما شفتوا. وكنغطيوها كنخليوها يعني مده 3 أو 4 ساعات في الثلاجه. ونقدروا اللي ما يعني كاين طريقه اخرى حتى هي باللفت. كناخذوا اللفت كنقيوه وكنحكوه في الحكاكه وكنديروا له عندنا العسل كيف قلت لكم الحر، نعملوا العسل الحر. ما عندنا شيء كنستعملوا فقط السكر سنيده. انا حضرت يعني كيف كتشوفوا هي حضرت لفته يعني قبل عمرتها يعني مده شي 4 ساعات ها هي. وعملت اللفته اللي كيف قلت لكم ها هي الثانيه حتى هي حكيتها في الحكاكه مده شي 4 ساعات. هانتوما كيف كتشوفوا هاي شوف ها هو ولا هذا يعني من بعد الفطور كتاخذ معلقه، من بعد الغداء، من بعد العشاء، يعني مده 3 أيام كتبان النتيجه. يعني اللي فيه اللي ضربوا البرد او اللي عنده السعال الكحه يعني مجربه دقه بطله. يعني بعض الخطرات كان يعني الادويه كتنفتوي لنا حاجه وكتضر لنا حاجه، لكن هذا طبيعي. شفتوه يعني السائل الماء هو اللي كنشربو من بعد الغداء ومن بعد الفطور ومن بعد العشاء معلقه مده 3 أيام، يعني ما كيبقى لا برد لا كحه. نوريكم دابا تشوفوا اللفته اللي كنا هانتوما نوريكم بحال السيرو. نتوما شوفوا يعني كاين جوج ديال الطريقه ديالكم، لكم حريه الاختيار. نتوما هذا اللي قلت لكم يعني السائل ديالو الماء حتى هو نفس. وهنايا هذا اللي كنت درت لكم ديال اللفت يعني درت مده 4 ساعات. شفتوه ها هو كيولي بحال السيرو، كيستعملوه يعني دقه بطله. يعني جوج طرق
لكم حرية الاختيار، يعني تعملوا اللفت تحكوه تديروا له العسل اللي عندكم اولا سنيده، اولا تعمروا اللفته بالعسل ولا بسنيده وتخليوه شي مده 3 أو 4 ساعات. لكم حرية الاختيار. والله يشافي الجميع. وما تنسوش الاشتراك بالقناه، تفعيل الجرس ولايك لتتوصلوا بكل جديد. نتمنى ان شاء الله فيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وصفه اليوم ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. وما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناه، تفعيل الجرس ولايك لتتوصلوا بكل جديد، فضلا وليس امرا. واستودعكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.